اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تجعل لكافر علينا سبيلا. اللهم إنا نعوذ بك من سوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وجهد البلاء، ونعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء.